السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناة سفينة قلب العلم. هذا اليوم هو يوم الأحد 20 رمضان 1442 للهجرة، الموافق للثاني من شهر أيار 2021 للميلاد. معكم أبدأ اليوم في درس جديد في قسم تعليم اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية. نعم، الدرس هو الدرس 28. موضوع الدرس الإضافة. موضوع الدرس الإضافة. نعم، كتبت تعريف الإضافة وما معنى الإضافة المقصود به تماما، وأتيت بمثال على الإضافة، وهناك بعد ذلك تدريب حوار بين طالبين سعيد وياسر فيما يتعلق، ونستخرج منه موضوع الإضافة أو ما معنى الإضافة من خلال هذا المثال الحي. نعم. Bonjour et bienvenue de la chaîne du navire du corps de la science. Aujourd'hui, c'est le dimanche 20 Ramadan 1442 للهجرة 2 mai 2021 للميلاد. Je vais commencer avec vous. Je commençais à la leçon 28, le titre الإضافة l'annexion الإضافة الموضوع le titre الإضافة ألف لام التعريف l'article الإضافة إي همزة كسرة إي ضاد فتحة ألف سكون ضا ألف سكون هذه سكون ألف سكون ضا فا فتحة فا تا ضمة تو الإضافة l'annexion نعم l'annexion الإضافة. إذن أقرأ باللغة العربية ثم أترجم traduit en français. نعم en français. إذن أقرأ الإضافة l'annexion الإضافة l'annexion هي اقتران اسمين يتبع أحدهما الآخر من دون أن يتمكن أي مصطلح آخر من الدخول بينهما. نقطة. نقرأ هنا l'annexion consiste تتألف نعم à juxtaposer deux noms أي تتألف تقترن اقتران. إذن juxtaposer اقتران من ماذا؟ دو نون من اسمين من اسمين دو نون لنا لا à la suite de la autre، يعني اقتران يتبع أحدهما الآخر اقتران اسمين، هذا الاسم الأول وهذا الاسم الثاني. نعم، le premier nom le deuxième nom اقتران مع بعضهما البعض فيصنع هذه الإضافة. إذن l'annexion consiste à juxtaposer deux noms là à la suite de l'autre. إذن juxtaposer deux noms là à la suite de l'autre sans بدون إذن من دون أن يتمكن أي مصطلح آخر من الدخول بينهما. sans qu'aucun autre terme أي مصطلح آخر autre terme ne puisse يتمكن من puisse
s'introduire الدخول entre من entre introduire الدخول بينهما. إذا لا يتمكن مصطلح آخر أن يدخل بين هذا الاسم وهذا الاسم هنا مثلا. إذا لا يوجد أي مصطلح آخر terme autre. نعم introduire. نعم s'introduire. نعم no puisse s'introduire. نعم puisse s'introduire. إذا l'inquisition consiste à juxtaposer deux noms l'un à la suite de l'autre sans qu'aucun autre terme ne puisse s'introduire entre eux بينهما. إذا الإضافة l'annexion نعم l'annexion الإضافة هي اقتران اسمين دو نوع يتبع أحدهما الآخر من دون أن يتمكن أي مصطلح آخر aucun autre terme ne puisse أن يتمكن من دون أن يتمكن son qu'aucun autre terme ne puisse s'introduire entre eux. نعم entre eux. نعم elle exprime وهي تعبر. إذا elle تعود على ماذا؟ elle على l'annexion. إذا elle ou l'annexion exprime تعبر عن الملكية بترجمة حرف الجر من إلى الفرنسية. Elle exprime généralement la possession traduite en français par la préposition de. إذن généralement elle exprime généralement la possession الملكية. La possession الملكية traduit ترجمة. نعم ترجمة ماذا؟ en français إلى الفرنسية بترجمة حرف الجر من le proposition de. إذا proposition de. إذا par la proposition de. إذا traduit en français par la proposition de. من. نعم. Le premier nom الآن الاسم الأول يدعى الاسم الأول المضاف. إذن ماذا يدعى الاسم الأول المضاف؟ s'appelle l'annexion المضاف. إذن الاسم الأول يدعى المضاف. نعم. إذن le premier nom s'appelle l'annexion المضاف en langue arabe. المضاف l'annexion المضاف. Il ne prend jamais l'article حرف التعريف. إذن لا يعني يأخذ مطلقا حرف التعريف. إذن هذا المثال هذا المثال كتاب لا يأخذ مطلقا حرف التعريف إذن jamais
مطلقا مطلقا مطلقا. لا يأخذ، نعم لا يأخذ حرف التعريف. il ne prend jamais l'article حرف التعريف أو التعريف. إذا لا يأخذ المضاف لا يأخذ حرف التعريف أي لا نقول الكتاب المدرسي خطأ، c'est faux، نقول كتاب. نعم. Après، نعم. إذا لا يأخذ il ne prend jamais l'article حرف التعريف. l'article حرف التعريف، التعريف أو حرف التعريف إذا التعريف l'article. نعم، هذا l'article التعريف، هذا لا يأخذها المضاف، jamais. il ne prend jamais l'article. نعم، حرف التعريف. ني ولا لو تنوين، ولا يأخذ التنوين. لا نقول كتاب، هنا كتاب، أما هنا ici كتاب. إذن prend il ني له تنوين. إذن ني له تنوين، إذن ولا التنوين. إذن يعني il ne prend له التنوين، إذا لا يأخذ التنوين أيضا. إذا أولا لا يأخذ التعريف، نعم، أيضا لا يأخذ التنوين، يأخذ ضمة واحدة. إذا يأخذ ضمة واحدة. نعم، هنا ضمة واحدة. نعم. إذا هذا هو المضاف، إذا لا يأخذ التنوين ولا يأخذ التعريف، ولا يأخذ التنوين. هذا شرطان. إذا لا يأخذ التنوين ولا يأخذ التعريف. إذا المضاف ne prend، il ne prend jamais l'article حرف التعريف، ني ولا لو تنوين، لو سكن الثاني. الآن الثاني نون سابي. إذا الثاني، وهي تعبر عن الملكية بترجمة حرف الجر من إلى الفرنسية. يدعى الاسم الأول premier المضاف، وهو لا يأخذ مطلقا حرف التعريف. نعم. ولا التنوين، ني لو تنوين، ولا التنوين. الاسم الثاني لو سكن نون s'appelle l'annexe المضاف إليه. إذا l'annexe المضاف إليه، هذا المضاف وهذا المضاف إليه. l'annexe المضاف إليه، l'annexon المضاف، l'annexe. إذا l'annexon، إذا l'annexion، l'annexe. إذا لان WN EX accent. نعم. إذا l'annexion. إذا المضاف l'annexion، المضاف إليه l'annexe المضاف إليه. نعم. إذا s'appelle، إذا لو سكن نون s'appelle l'annexe المضاف إليه، et il est toujours au cas indirect. دائما toujours يكون في حالة الجر، أي الكسرة. إذا مجرور بالكسرة، هي معنى حالة au cas indirect. au cas indirect، مجرور au cas indirect، إذا مجرور. إذا هذا كل ما يتعلق بالموضوع لو تيتر l'annexion، الإضافة. إذا معنى الإضافة نضيف اسم لاسم،
يصبح عندنا اسمان دو نو. نعم. لو بروميير نوم، لو نوم بروميير، نعم لو بروميير، لو دوزيام مع بعضهما. مثال exemple le livre de l'enseignant. كتاب de l'enseignant. كتاب المدرس. le livre plus المدرس تصبح غزالة كتاب المدرس. لا نقول كتاب المدرس، خطأ، c'est faux. c'est vrai كتاب ضمة واحدة. إذا هنا ضمتان. عندما نجمع كتاب بلس المدرس يصبح النتيجة غزالة كتاب ضمة واحدة كتاب المدرس. ويصبح الاسم الثاني لو سكوند نوم، نعم يصبح مجرورا في حالة الجر، أي توجور أو كا انديريكت، يعني مجرورة توجور أو كا انديريكت. إذا هذا هو المثال. exemple le livre de l'enseignant. إذا le livre de l'enseignant معنى le livre كتاب المدرس. le livre de l'enseignant تعبر عن الملكية تعبر عن ماذا؟ عن la possession. la possession هي الملكية. كتاب من؟ كتاب المدرس. le livre l'enseignant. le livre de l'enseignant. la possession الملكية. إذا تعبر الدو هذه عن لا بوسيسيون. نعم. هذا هو المثال l'exemple. نعم exemple le livre de l'enseignant. في اللغة العربية نعم كتاب يصبح كتاب il perd son تنوين. إذا يفقد التنوين ويصبح ضمة واحدة. كان كتاب أصبح كتاب المدرس. كانت المدرس أصبحت المدرس. نعم إذا كتاب المدرس. هذا التعبير نسميه الإضافة. l'annexion الإضافة. إذا هذا التعبير كله اسمه l'annexion أو الإضافة. هذا هو المثال. إذا كتاب بلس المدرس يعطي كتاب المدرس. il perd son تنوين. نعم إذا كتاب يسمى المضاف l'annexion. نعم. والمدرس يسمى المضاف إليه. l'annexe. إذا المضاف إليه l'annexe والمضاف l'annexion. إذا l'annexe كتاب l'annexion المدرس l'annexe. هذا هو كل الدرس. نعم. الآن تطبيق dialogue entre سعيد et ياسر. سعيد et ياسر dialogue. إذا حوار بين سعيد وياسر. يقول سعيد. نعم سعيد يقول. نعم سعيد يقول. إذا سعيد سين فتحة سا عين كسرة يا سكون عي. سعيد دال ضمتان دن. سعيد. ماذا يقول سعيد؟ الهمزة الاستفهامية
أكتاب أكتاب محمد هذا؟ يا ياسر يسأل ياسر. إذن سعيد كيستيون. نعم، هو سؤال يسأل ياسر ويقول له يسأله أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ إذن نلاحظ كتاب محمد، كتاب المضاف، محمد المضاف إليه، كتاب محمد. ولكن تأتي بالسؤال أكتاب محمد؟ أكتاب محمد هذا سوسي هذا أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ يا هذه هي عبارة عن يا، أتينا على ذكرها، يا نأخذها إن شاء الله. يا ننظر الصفحة فواغ 12. نعم، يا أن l'interpellation النداء أو الاستجواب. النداء، إذن هذه أداة نداء أو حرف. أيوة، particule l'interpellation. نعم، هي عبارة عن بارتيكل. نعم، أداة للنداء اسمها أداة النداء. أداة النداء يا ياسر، يا ياسر. إذن l'interpellation هكذا، l'interpellation إذن l'interpellation يعني الاستجواب أو النداء. l'interpellation صحيح، l'interpellation l'interpellation أداة النداء يا. إذن هذه الأداة بارتيكل l'interpellation. نعم، أداة النداء. نقول حرف النداء. نعم، بارتيكل d'interpellation. إذن بارتيكل d'interpellation. نعم، إذن هذا هو حرف النداء. نعيد، je répète avec vous. سعيد أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ هكذا أقول. أكتاب محمد هذا سوسي. أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ نعم، أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ إذن كتاب المضاف، محمد المضاف إليه. كتاب l'annexion. نعم، محمد l'annexé. إذن l'annexion المضاف إليه. أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ سؤال، la question. أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ نعم، أكتاب محمد هذا يا ياسر؟ نعم، ياسر؟ لا، نو. هذا كتاب حامد. إذن هذا كتاب حامد. إذن هذا كتاب حامد. إذن
هذا كتاب حامد. يعني نقول non, ceci est livre de حامد. نعم، livre de حامد. نعم، مثل هذه le livre de l'enseignant. ceci est livre، هذا نعم est، أو نقول le livre de حامد. نعم، كتاب حامد أو ceci est le livre de حامد. نعم، إذن لا، هذا كتاب حامد. أيضا هنا كتاب مضاف، حامد مضاف إليه. كتاب مضاف، حامد مضاف إليه. نعم. ياسر، ياسر هو على المكتب هناك. عفوا، سعيد، برضو سعيد. أين كتاب محمد؟ أين أين كتاب محمد؟ أين كتاب محمد؟ أين كتاب؟ أين كتاب محمد؟ أين كتاب محمد؟ أين كتاب محمد؟ ياسر هو على المكتب. صيغ لو بيرو، هناك، là-bas. هناك، إذا هناك إيجال là-bas. إذا هناك là-bas un adverbe de lieu. إذا adverbe de lieu. نعم، هناك là-bas. إذا là-bas هناك، là-bas هناك. إذا هناك là-bas un adverbe de lieu وهو ظرف مكان. إذا adverbe un adverbe ظرف مكان. ظرف مكان، ظرف مكان. ظرف، ظا فتحة را سكون ظرف، فا ضمة فو ظرف، ميم فتحة ما، كاف فتحة ألف سكون كا، مكا نون كسرتين نين. ظرف مكان، ظرف مكان un verbe. un verbe. إذا هناك ظرف مكان là-bas. إذا هو على المكتب هناك. هو على المكتب هناك. هو على المكتب هناك. إذا هناك ظرف مكان. هناك. سعيد، أين دفتر عمار؟ أين دفتر عمار؟ Le cahier، دفتر. Le cahier de عمار. Le cahier de عمار. دفتر عمار. Le cahier de عمار. دفتر عمار. أين دفتر عمار؟ ياسر هو على مكتب المدرس. إذا دفتر عمار مضاف مضاف إليه. دفتر المضاف، عمار كسرتان المضاف إليه. نعم، هو على مكتب المدرس. هو على سيور مكتب بيرو المدرس l'enseignant. نعم، مكتبي مضاف، المدرس مضاف إليه. إذا مكتب المدرس. هنا أتت مكتبي، يعني nous noterons que l'annexion المضاف n'est pas forcément مرفوع. إذا هنا لا تأتي مرفوعة. لماذا؟ pourquoi؟ لأنه أتى قبلها précède حرف الجر préposition. نعم. نعم، إذا على مكتبي. لا نقول على مكتب المدرس، خطأ، سيفو. نقول على مكتبي. هذه تصبح مكتبي لأن قبلها سبق حرف الجر على. لو بروبوزيسيون على. لو بروبوزيسيون على سبق لو نوم مكتب يصبح على مكتبي. نعم، والمدرس مضاف إليه. إذا مكتبي مضاف والمدرس مضاف إليه. نعم، إذا هو على مكتب المدرس. هو على مكتبي. مكتب من؟ مكتب المدرس.
نعم، مكتب المدرس. نعم، هذا المكتب ملكية. نعم، لا بوسيسيون، الملكية. إذا هذا المكتب يخص من؟ يخص المدرس. بوزيسيون، بوسيسيون، أيوة، بوسيسيون، أيوة، نعم، بوسيسيون. إذا ياسر هو أين دفتر عمار؟ هو على مكتب المدرس. إذا هو على sur مكتبي bureau de l'enseignant، المدرس. سعيد. قلم من هذا يا علي؟ قلم من هذا يا علي؟ قلم لو ستيلو. من؟ كي؟ هذا سوسي. يا علي. يا. إذا أداة نداء، حرف نداء. نعم، l'interpellation. نعم، إذا حرف نداء. بارتيك d'interpellation. بارتيك d'interpellation. يا علي. أناديه يا علي، يا علي، يا علي، يا علي. قلم من هذا يا علي؟ قلم من هذا يا علي؟ إذا قلم من هذا يا علي؟ علي. هذا قلم المدرس. إذا قلم مضاف، المضاف، المدرس المضاف إليه. هذا قلم المدرس. هذا قلم المدرس. هذا قلم المدرس. قلم المدرس مثل كتاب المدرس. كتاب المدرس. قلم المدرس. دفتر المدرس. كتاب المدرس. كلها واحد. إذا قلم مضاف، المدرس مضاف إليه. المدرس مضاف إليه. قلم l'annexion، المدرس l'annexe. إذا l'annexion. قلم l'annexion، المدرس l'annexe. أو المضاف إليه. المضاف إليه. المضاف إليه. إذا دائما المضاف إليه مجرور بالكسرة. مجرورا بالكسرة، يعني الحالة هي أوكا. نعم، توجور أوكا انديريك. أوكا انديريك مجرور. نعم. أما المدرس قبل أفون، المدرس مرفوع أوكا ريغولي، يعني نظامي. ريغولي المرفوع يعني الحالة النظامية الضمة الواحدة، ضمة واحدة. نعم، المدرس مرفوع بالضمة. نعم، هذا هو كل الدرس. نعم، نأتي الآن. علي. هذا قلم المدرس. سعيد. أين حقيبة المدرس؟ أين حقيبة المدرس؟ حقيبة. ما معنى حقيبة؟ لنقرأ هنا ما معنى حقيبة. حقيبة. حقيبة ساكوش. ساكوش حقيبة. إذا ساكوش حقيبة. نكتبها هنا. ساكوش. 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 أليس كذلك؟ صحيح، ساكوش. إذا ساكوش حقيبة. ساكوش حقيبة. إذا حقيبة ساكوش. أين حقيبة المدرس؟ أين حقيبة المدرس؟ أين حقيبة ساكوش دو l'enseignant. ساكوش دو l'enseignant. حقيبة المدرس.
إذا ساكوش، لا ساكوش دو لسونيون، حقيبة المدرس. أو أين حقيبة المدرس؟ حقيبة المضاف، المدرس المضاف إليه. نعم. علي هي تحت المكتب، هي تحت المكتب، تحت المكتب، تحت المكتب. نعم. إذن هي ال، هي ال. نعم. تحت، تحت ما معنى تحت؟ تحت سو، تحت سو égale en langue française تحت سو et un adverbe de lieu ظرف مكان. مثل هناك، هناك ظرف مكان، أيضا أوسي تحت ظرف مكان، أو un adverbe، un adverbe. إذن donc et un adverbe de lieu ظرف مكان. تحت، تا فتحة حا سكون، تح تا فتحة تحت، تحت سو تحت سو، تحت سو. et un adverbe de lieu ظرف مكان. qui est toujours emboué، مضاف. إذا دائما toujours تكون مضاف. دائما تحت مضاف. إذا تحت دائما مضاف. ظرف مكان نقول تحت ظرف مكان. نعم. وهي مضاف. لا نقول تحتي، تحت هكذا. إذا تحت دائما toujours فتحة، تحت. لا نقول تحت أو تحتي، نو. لا ضمة، ني كسرة، فقط toujours فتحة. تحت. إذا تحت دائما qui est toujours emboué مضاف. تستخدم أن تكون دائما تكون مضاف. لذلك يأتي الاسم بعدها أخي المكتب مجرور بالكسرة أو كا انديريك. إذا تحت المكتب. نعم. تحت السرير لي، تحت السرير، تحت المكتب، تحت الطاولة تابل. تحت دائما تحت، والاسم الذي يأتي بعد تحت يكون مجرور بالكسرة، أي في حالة الغير المباشرة أو حالة الجر أو كا انديريك. نعم. إذا هذا هو كل درسنا اليوم، الدرس 28. أنهي فيني avec vous la leçon 28. le titre l'annexion أي الإضافة. الملخص أننا مثل ما قلنا أن الإضافة هي اقتران اسمين دو نوم يتبع أحدهما الآخر من دون أن يتمكن أي مصطلح aucun terme، أي مصطلح. نعم. أي مصطلح آخر autre من الدخول بينهما. لا يدخل مصطلح بين الكتاب والمدرس، دائما مع بعضهما بعضا، يتبع أحدهما الآخر. وهي تعبر عن الملكية بوسيسيون. نعم. بترجمة حرف الجر من دو، نعم، الملكية دو إلى الفرنسية. يدعى الاسم الأول المضاف. نعم. المضاف الاسم الأول لو بروميير نوم، المضاف لو سكون نوم يدعى المضاف إليه. إذا المضاف لا يأخذ مطلقا حرف التعريف، لا يأخذ ال، دائما صن ال. وأيضا ولا التنوين، ولا يأخذ التنوين، يأخذ ضمة واحدة. نعم. أو كسرة، مثل هذا كسرة هنا على مكتب المدرس. لا نقول على مكتب المدرس، خطأ، يأخذ كسرة واحدة. هنا كسرة واحدة، هنا ضمة واحدة. نعم. الاسم الثاني يدعى المضاف إليه ويكون مجرورا دائما. يدعى المضاف إليه
ويكون مجرورا دائما. نعم، إذا دائما مجرور au cas indirecte. تمام، هذا هو كل شيء. نعم، هذا هو كل شيء. إذا je vous souhaite bonne chance. رمضان كريم. au revoir. إلى اللقاء في درس جديد. مع السلامة.